عارف مشكلتك. بقول لك ايه، خلينا في الاخر احسن. ايقاعك ما بيسوى. ايه؟ كنت تتعلى شوي، واطي واطي كمان، طبق واطي اعلى بشوي. يعني السيد انا يعني انا اللي بقرر، انا رجال يعني. يلا مثلك. لا هي فيها يلا. شو؟ هي اللي فيها يلا. والله؟ هي الطبلة بالغنية أصلاً أو محطوط طبلة بعدين؟ هيك طبلة. شيل عقدك يا أبو الحميد. مش عاجبك؟ طب يلا. ايه please. كبيت شو؟ ايه ما ايه عادي، لا بلاستيك بلاستيك. ما بيأثر؟ لا لا شو هي لك يا حبيبي، لك والله تفضل. خلص بلا وجبات هلا. خلص بلا. شو؟ عندي مثله. لا. مضروب بالكلمة هي. عجبتني الجملة. يلا زحطة يعني على لبنان. جالوبس. جالوبس. كان راكد اول غنية كثير على الايقاع، مش حاسسها ابدا ولا باي شكل من الاشكال، يعني اقل من تسميع بسموه، انا بسميه هذا الاداء ما لا يليق في ال quarter finals، ما بتسوى. وعباس ضدها كلها هيدي، رايي كنت تتعلى طبقه الغنية.